السلام عليكم، شلونكم يا اساطير؟ اليوم جبنا لكم glitch جديد، رح كيف تحصلوا على المظلة بدون ما تفوزوا انتم. حابب يشوف الفيديو let's go مشاهدة ممتعة. ما تنسونا ب like، تعليق حلو، وما تنسوا الكود ال item shop زوم 9393. تابعوا الفيديو، مشاهدة ممتعة. شوف يا اساطير، هلا بس ننزل من الباص لازم نروح محل ما في روبوتات، محل ما في روبوتات لازم نروح. شوف يا اساطير، هلا في طيارات رح تمرق من ناحية الباص، تمام؟ الحقوا شي طيارة بيناتهم يكون فيها روبوتات. شوف يا اساطير شو بدنا نعمل هلا. رح نختار هديك السفينة اللي هنيك نزلت. لازم تنزلوا وتقتلوا روبوت وتعيشوه انتو، ولازم تلعبوا game solo. solo لازم تلعبوه. هلا ما بعرف اذا squad بيمشي الحال او دو، ما بعرف، بس سولو احسن شي. سولو بيزبط معكم ال glitch، يعني بتفوزوا ال game وانتو ما عم تلعبوا، بتحصلوا على المظلة كمان، مظلة الفوز بتحصلوا عليها. المهم لازم انقذوا شو اسمه الروبوت وبعدين تنتحروا. شوف يا اساطير شو بدنا نعمل هلا. اساطير اللي ما حط like يحط like، حطونا تعليق حلو، واذا حابين تدعمونا بالكود ال item shop زوم 9393. في واحد هون بس نشوف وينه، موجود هون جوا هو. لا ما في حدا، فكرت واحد جوا. شو يا اساطير، هلا لازم نحن نقتل الروبوت وننقذه. في واحد هنيك، خلينا نموته. تمام. شوف في روبوت هنيك عم شو اسمه بده، لازم نعالجه. شوفوا بتعالجوه، بتعالجوه هيك بعدين بتنتحروا. لازم تنتحروا. بس اول شي خلينا نقتل هذا الروبوت. فينا نحن نعالج الثاني. شوفوا هلا كيف واحد عم ببوسني، بس لازم انا هلا دغري لازم انتحر. مو مشكلة واحد يقتلكم او تنتحروا، مو مشكلة. شوفوا انا كيف دمي صار 9 هلا، خليه يقتلني مو مشكلة. هلا بس يقتلكم لازم تستنوا ال game لاخر شي حتى يخلص، عشان يسجل لكم انه انتو فزتوا بال game. هلا كأنه انتو عم تلعبوا، بس طبعا ما بسجل الكلات تبعكم، بس بسجل لكم الفوز. خلينا نحن اخر ال game، هاي اخر ال game عم نستنى، ما ضل الا واحد، واحد مع واحد. شوف مين راح يفوز بيناتهم لهدول الاثنين. يعني لازم تستنوا لاخر ال game. شوفوا هلا هذا فاز، الانتصار النا، انحسب النا هلا، انحسب لنا. هو هيك ال glitch. شوفوا هلا كيف بتاخذوا المظلة. عرفني يعني راح ارجع اللعبة لورا. شو يا اساطير، هاي اخذت المظلة، وهذا هو كان ال glitch. اذا عجبكم ما تنسونا ب like، تعليق حلو، وما تنسوا الكود item shop زوم 9393. وان شاء الله بنشوفكم فيديوهات تانية، وهلا بنشوفكم بخير وتضلوا بخير، والسلام عليكم.